pour commencer, j'ai avec moi l'ingénieur Hafez Al-Saïd Hafez, qui est le directeur général des autorités de la propreté au Caire. Alors, il va nous parler du travaux de jardinage, des travaux de peinture aussi, de restauration des poteaux électriques, des ronds-points et du trottoir. Donc, il est responsable de tout ça. Il va nous en dire davantage. C'est المهندس حافظ السعيد حافظ، أهلا بيك معنا. اهلا بيك يا فندم، اهلا بيك يا فندم. حضرتك هنتكلم مبدئيا على الشغل في التحرير، ونتكلم على الصينية اللي في ميدان التحرير. يعني الشغل اللي حصل فيه ايه بالظبط؟ هو اهل ميدان التحرير ده كان فيه مجموعه من الخيام ما زالت موجوده في ميدان التحرير. تم التعامل معاها بواسطه الشرطه والقوات المسلحه، ودي كانت خيام معظمها بتاعت باعة جائلين وليس صور او حاجه، فكانت باعة جائلين. ابتدينا احنا من بعد القوات المسلحه والشرطه ما دخلت ورفعت هذه الخيام، ابتدينا نرفع جميع المخلفات اللي كانت موجوده في ميدان التحرير. ميدان التحرير ده احنا بقى لنا السنه بالظبط، المسطح اللي احنا واقفين فيه انا وانت ده بقى له سنه من اخر مره عملناه وهو ما دخلناش فيه تاني. رفعنا كل المخلفات الصلبه اللي موجوده في ميدان التحرير بالكامل في كل الميدان. ابتدينا نحاول نعيد الميدان لسابق عهده، مش بنعمل تطور فيه ولا حاجه، لا احنا عايزين نعمل الميدان دلوقتي لسابق العهد، لان لسه اعتقد في وزاره الثقافه ووزاره الاسكان في بعض الوزارات بتعمل ديزاين جديد وتصميم جديد للميدان. ان شاء الله تعالى دي مرحله ثانيه. ابتدينا الاول نعيد شبكه الميه، انت عارف شبكه الميه دمرت خلال هذه السنه، شبكه الميه دمرت. بدانا نعمل في شبكه الميه، شبكه المراجع، شبكه الميه، نركب شبكه جديده للمياه اللي موجوده في الميدان. ابتدينا نقلم الارض مره ثانيه ونمهد الارض اللي احنا واقفين فيها دي للزراعه مره ثانيه. ابتدينا دلوقتي جبنا فيها، ابتدينا في زراعه المسطحات الخضراء، الاحواض بتاعه الزهور والاشجار الموجوده فيها. ان شاء الله تعالى كل الاعمال الزراعيه الخاصه في ميدان التحرير في جميع المسطحات بتاعته، مش في الدايره المسطح الاخضر اللي احنا واقفين فيه في الميدان، في الدايره في وسط الميدان، جميع المسطحات الخضراء الموجوده في ميدان التحرير سواء اللي هنا او قدام المجمع او قدام مسجد عمر مكرم. جميع المسطحات الخضراء والاشجار تم تأليمها وتم العمل فيها. تم رفع برضك، اشتغلنا في الاناره، شبكه الاناره الموجوده في الميدان. شبكه الاناره طبعا نتيجه الباعة الجائلين اللي كانت موجودين، فكان كله بيستخدم الكابلات الكهرباء الموجوده فيه، دمرت هذه الكابلات. ابتدينا نرمي كابلات جديده، ابتدينا نعيد مراجعه اعمده الاناره كلها، ازاله الملصقات اللي كانت موجوده فيها، الحبال اللي كانت مربوطه فيها، اللافتات اللي كانت موجوده فيها. رفعنا كل الكلام ده، دهنا اعمده الاناره دهان كامل. ابتدينا نركب كابلات جديده ونركب كشافات جديده ونمسح هذه الكشافات. برضك الشعارات الموسيقى اللي موجوده في مسطح في جميع الاسوار اللي موجوده في ميدان التحرير والهوائيه بتاعه المترو، كل هذه الاعمال تم ازالتها بالكامل، تم دهانها. ميدان التحرير بالكامل بقى احنا شغالين فيه من اول الكوبري بتاع الجلاء وانت جاي كده لغايه ميدان التحرير، كل هذه المنطقه بالكامل تم رفع كفاءتها. اللي موجود اللي انا فيه انا وانت دلوقتي بيشتغل ده، هو ده كنا احنا عاملينه قبل ما الناس كانت ترجع الميدان مره ثانيه. استلمنا ان ما فيش كل حاجه اتدمرت فيه، الحدائق دمرت، شبكه الاناره زي ما انا بقول لحضرتك، بالتالي نتيجه الباعة الجائلين اللي كانوا بيستخدموا الاناره ديت، فهم كانوا بيعبثوا في شبكه الاناره. الشعارات اللي كانت موسيقى اللي موجوده على كل الحوائط، حتى على السرناجه، تكسير في السرناجه بتاعت الحديقه، برغم ان احنا كنا ده كل ده عملناه. اسوار بتاعه المسطح الاخضر فيه، يعني كل ده كان اتعمل، صرفنا عليه فلوس وعملناه جديد. كل ده كان دمر، كان اتعمل حوالي سلالم على الحديقه، على مطلع الجنينه. ابتدينا نزلنا الكلام ده كله، طبعا استلمناه في حاله يرثى لها، لكن الحمد لله تعالى احنا دلوقتي في الميدان اهو. اعتقد ان هو في حاله يرضى بيها الناس، وان شاء الله تعالى الى ان ينتهي اللجان المسؤوله في الوزارات المعنيه في وضع ديزاين لميدان التحرير، حيث ان الميدان ده هو الميدان بتاع الثوره وهو مفجر الثوره. فان شاء الله تعالى اعتقد ان هيبقى في ديزاين وفي اعاده للميدان ده بما يتناسب بقدسيه ده. عايزين نعرف الخطه المستقبليه لحمايه المنطقه، وان خلاص بقى مش هنرجع كل مره نجدده من اول وجديد. والله بص، هو احنا ما عندناش مشكله ان احنا نعمل ونعمل تاني، لكن اللي هيحمي الميدان ده هو المواطن، هو الناس نفسها. احنا كلنا، ما احنا قلنا خلاص يا جماعه احنا ارتضينا بحاجه معينه، بخريطه معينه. اعتقد ان الدوله بتسلك هذا الكلام وبتمشي في هذا السير، لازم كلنا نمشي في اتجاه واحد، نمشي في كيفيه رفع مستوى بلدنا وكيفيه العمل. ما عادش في وقت نضيعه في
الاعتصامات والاضرابات وبتاع. احنا تعبنا من هذا الوقت، خلاص كفايه. الوقت وقت العمل، وقت اعاده الدوله لوضعها الطبيعي ان شاء الله تعالى. واعتقد ان المواطن نفسه هو اقدر من يحمي هذا المكان او يحمي ما نقوم به من اعمال دلوقتي، مش على مستوى ميدان التحرير بس، عشان انا واقف في ميدان التحرير. احنا عاملين طفره في كل احياء القاهره، سواء في الدهانات، سواء في رفع المخلفات، سواء في في الحدائق والتشجير، سواء في الاشجار بنقلم الاشجار. عاملين طفره المفروض ان المواطن يحس بيها. تعشى من ان شاء الله تعالى ان الناس ترضى والناس تحافظ على ما يتم عمله، لان هو ده دور المواطن. لان الجهات التنفيذيه لوحدها لن تحافظ على حاجه، دي منظومه متكامله. انا والمواطن والجمعيات الاهليه وشباب الثوره، كل الناس دي لازم يبقى لها دور في منظومه النظافه والمستحقات. يعني حضرتك بتشجع اللي هم الشباب اللي بينظفوا الرصيف زي ما حضرتك شفت مثلا؟ لا لا، دي شباب دول اشتغلوا معانا، مش ده اشتغلوا معانا في حمله من الحملات في القاهره كامله. عملنا جبنا شباب من مديريه شباب من الجامعات، شباب من المدارس. كان لهم دور كبير جدا في كل حي من الاحياء، في سواء كان في بيشاركوا معانا في النظافه، وده بيخلمهم من ازاي يحافظ على الشارع في دهان الارصفه. كانت منظومه شغاله كويس واستفدنا منها، هم استفادوا. بالتالي هو نفسه ما يعمل عمل ده هيحافظ عليه. دي مضلولها او احنا بنقصد منها ان هو يعرف ان هو بيحافظ على كده، لما يلاقي حد بيعمل حاجه فيه بيزعل، بيقول له لا لان انا اللي عملتها، فبيحافظ عليها. Bon, pour avoir l'avis d'un citoyen, je vous propose de voir une célébrité, quelqu'un qui est devenu une icône ici en Égypte. On l'appelle le père des révolutionnaires, Abou Souar ou Abou Saoura, le père de la révolution. Il a toujours été là sur la place Tahrir pour encourager les opposants, ceux qui veulent leur liberté et leur dignité. Il est là, dans la place Tahrir, et je vais avoir son avis. ازيك؟ بس لما تيجي يا مرحبا مساء. كم تخلص التليفون؟ يلا. ازيك، اخبارك ايه؟ الحمد لله. قول لي بقى، انت شايف الشغل اللي بيتعمل في ميدان التحرير؟ اتكلم عليه شويه. الشغل ده كان المفروض يتعمل من زمان، بس يعني من فترة فاتت. اه لأن احنا لزمنا يكون مصر جميلة اه ومحدش يكره يا ابني النظافة. مم. هو نظف الميدان وتزين زي ما انت شايف، وجا المحافظ نفسه هنا، اه والراجل يعني هو التفاؤل بتاعه يوم ما جه هنا برضه ادانا دفعة. برضك احنا كان في نيتنا نزين الميدان وننضفه، بس امكانيات الثوار يعني محدودة. اه اقسم بالله لو في امكانيات اللي احنا نعمله لحسابنا، لان دي بلدنا. اه دي حاجه طبعا وطنيه، بس للاسف في ناس مش عايزين البلد تتقدم. ان شاء الله اللي هيتقدم بالبلد اللي زيك وزي الشباب اللي زي الفل اللي واقف ده، اللي هم الثوار الحقيقيين اللي بيحبوا مصر. واللي مش عايز يتقدم ده ما يبقاش مصري، مصر بريئة منه، طبعا واحنا مش هنسمح له اصلا. طبعا طبعا. انت ايه الرساله عايز توصلها للحكومه، وتوصلها لسياده الرئيس والمصريين عامه؟ الرسالة للمصريين عامة بقول لهم مصر أم الجميع، وعايزين ننسى. مش الماضي ما بتنسيش، بس ننسى الحزن شوية، وننسى الحقد والضغينة، ونبعد بقى عن طريق الفتن اللي هو طبعا مغرض. عشان هو الغرض من الفتن ان شبابنا ولادنا دول يدبحوا بعض في الشوارع. عايزين نعقلها. بقول للاخوان، خاصة لشباب الاخوان، بقول لهم يا ولادي خلوا ولائكم، احنا كلنا ولائنا لله، مسلم ولا مسيح ولا اي صاحب دين، كل ولاءه لله. اللي بعديه الولاء للوطن والاهل، مش لشخصيات ولا لسلطة. السلطة على عيننا وراسنا في حالة لما يكون الشعب مختارها وبتعمل اللي الشعب عايزه. سلطة هتفسد في البلاد، يبقى الشعب كله ايد واحدة ضد الفساد، يقوم الفاسد يرجع.
لأن الفاسد يخاف ما يختشيش. وممكن رسالة سيادة الرئيس أو الحكومة. الرئيس الحالي قصدك؟ هو رئيس حالي على عيننا وراسنا. أنا بقول له الله يكون في عونك، يعني محطوط في موقف صعب وفي ظروف أصعب. أنا بقول له هو والجيش الله يكون في عونكم، وما تخافوش، مصر فيها خير وفيها ناس طيبين كتير، ومش هيسمحوا للشر إن يأذي ولادنا ولا بلدنا. L'autre place emblématique, c'est bien entendu Rabaa Adawiya. Alors, chaque place, évidemment, a accueilli un point de vue politique différent. Ce sont quand même des places égyptiennes dont il faut s'occuper, qu'il faut préserver par tous les citoyens. Nous sommes tous unis, bien entendu. Et encore une fois, l'ingénieur Hafez Al-Saïd Hafez, qui est le directeur général des autorités de la propreté, va nous en parler davantage. باشمهندس حافظ، يعني طبعا ميدان ربع عدوية دوت لما استلمتوه كان حالته ايه؟ هو بس اصح معلومه، هو مش ميدان، دي اشاره رابعه. يعني ما سماش ميدان، هو مش ميدان، هو طول عمره هو ده رابعه محور مروري وليس ميدان رابعه. طبعا احنا اشتغلنا في رابعه، وفي انت عارف المكان ده كان فيه اعتصامات حوالي 46 47 يوم اعتصامات. تم فض الاعتصامات ده يوم 14/8 اعتقد التاريخ مظبوط كده، 14/8. احنا اشتغلنا بالليل الساعه 8 بالليل، يعني ابتدينا عملنا 8 بالليل بعد انتهاء قوات الشرطه